يابا. ايه، قل لي من قتله. اجاني ملثم وطالع فلوس وقال اخذني البستان، ما اعرف. يعني انت ما شفت وجهه؟ وصف لي اياه. حمار بيده، حمار بيده، حمار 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 بيده. انت ما دام شارك بقتل ابوي ما تستحق تعيش. دي دي. اقول لك انا تعبت، اريد اركب على المطي. دي روح امشي. لا لا. امشي. خلينا اركب على المطي، خلينا اركب على المطي، يلا بس شوي، بس شوي شوي اركب على المطي. تعال امشي امشي. والله مو يلا غد يلا ليش يا يلا ليش يا اخي. بكم حمد واحنا بقطر النيل. قهوة ابويا قهوة. تفضل شيخ. والنعم. والله والنعم. يا ولدي قهوتك اليوم حلوة ما صايرة. انت تؤمر شيخ. شيخنا. عليكم السلام، هلا بالسليت، استريح يا السليت استريح. هلا بالسليت، استريح استريح. تفضل سليت. شيخنا انا ما اشرب القهوة الا تقضي شغلتي. انت يا السليتي ما وراك شغلة زينة، احج سولف. شيخ جبار انا عاشق بنت الشيخ حسان وما يرضى يعطيني اياها. ولك يا السليت انت ياهو، حتى الشيخ حسان يعطيك مرح، دقم منه انقلع انقلع قم. يا شيخ حسان اذا ما طاني بنت سليمة لخز الديرة عليهم، قول ما قال السليت. رجال السليت. ما صاير. فما خليت نصعد على المطي. اطبق هنا. ليه اطبق هنا. تعبان من وراك؟ اطبق هنا. شيخنا خلينا نصعد على المطي شيخنا. تعال طبق. شيخنا. مرض اللي مرضكم، ايش بيكم مخابيل؟ بيك يا ولدي؟ شيخ قم قم قم. السلام عليكم شيخ. لا عليك السلام، لا عليك السلام، لا عليك السلام. وش وش مالك؟ اتركه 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 اتركه. يلع قلبي شيخ، يلع قلبه هذا. عوفنا هذا، عوفنا عوفنا، اتركه. اس اسكت يا كافي، فضحتني كافي قدام الشيخ. يلا اسكت اسكت اسكت، اراجعك على المطر، اساعدك على المطر، يلا اسكت على المطر اراجعك. يلا. ايش بيك ولد انت؟ ايش بيك وين طنش؟ ايش ماله طنش؟ وش بوه؟ جبار هذا طنش يريد يتزوج وكتعني كتل، الله وكيلك زوجه صخ الله. اس اس هاي شيء اي شيء زوجه وخلاص. الصديق عله، شايف لك صديق عله؟ هذا صديق بشاركني، قلت تعال صعدنا على المطر، المطر ما اسلم، قلت صعدنا. ويا ولد انتم مش عندكم ويا العرس؟ السليتي يريد مرة، هو وطنش يريد مرة، انا منين اجيب لكم نسوان؟ انا شنو هنا؟ يبا يبهم قهوة، يبا يبا قهوة، يبا قهوة قهوة. يبهم قهوة. اقول لك هاي عندك قهوة مسممه؟ ليش؟ اريد اسمم هذا. هذا حصان. هذا مطيع. هذا طلع الخبير. هذا شعيط المخبل عنده عداوة وياي، لبتني لبتني وين لبتني لبتني. هدنا وغيدان، ايش عندك وياه؟ ايش عندك يا صبيان؟ هدنا هدنا هدوا. بويا صعصوع علاوي اذا تلزمون سليت تكسرون الكسر. ايش بويا؟ هذا سليت يتحرش بسليمه، اريدكم تلزموه وتسقطوه سقط. ابشر. اذا قيس مات بحب ليلى انا السليت اموت انا بحب سليمة. جايك يا شيخ حسان. هذا السليت جابه هنا، اجيت لقبرك. تطون سليمة لا اسوي لكم سالفة بين العربان. وكنت السليت تاخذ بالشيخ حسان وتسوي لنا سالفة بين العربان. ولك انت السليت جاي تريد تاخذ اختي بالشيخ حسان ابو حلق اللي لزج شفناه. انتم مو بالعنواغاتي. ولك هاي سويت له؟ ما سويت له شيء، بس رجعت راجل. ولك تعال خلينا نذبه برا بس، تعال. عقلك شعوط. في منصور؟ منصور مخبل. نعم الله يا زرزور، شو بيه هذا الخبل اليوم هنا يمنا؟ والله شيخنا ابتلينا بهالمخابيل هاي، شو نسوي؟ السلام عليكم. يا هلا يا هلا. عليكم السلام، يا هلا ابو الضيف، هلا ابو الضيف، هلا ابو الضيف، حياك، هلا وغلا، هلا بيك. هلا بيك. اهلا. سريع سريع سريع. يا هلا بالمهلي، يا هلا بالمهلي. الله بالخير. الله بالخير بالشيخ. الله بالخير. ويا قهوة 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 للضيف. يا هلا بالضيف، يا هلا بالضيف. قول يا شيخ حسان، خيرك وما صاير لك شيء؟ والله يا شيخ جاء سليت ديرتنا وتحرش ببتنا ولزمناه كسرناه تكسر. هالضربونا بالله مطلوبين. يا شيخ نتفاهم. اطلع برا. نتفاهم يا شيخ. اطلع. يا شيخ نتفاهم يا شيخ، اهدى يا شيخ نتفاهم. ما قضية، ما قضية ان شاء الله، ما قضية، شغلتك محلولة محلولة محلولة. شيخ شكرا. محلولة بالسلامة، مودع بالله، مودع بالله، بالسلامة، حياك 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 حياك. طقونك واحنا حزام ظهرك. منو يطقك واحنا اليوم اخوك؟ ابشر سلفهم. هاي اليوم سليت الصاير بيك، مو قلت لك لا وخرت تحثيل؟ جته. مو قلت لا نحثيل. شوف يا شيخ، يا شيخ. هذا سليت يا شيخ، ترضى يصير بيه هيجي؟ هذا منو سوى به هيجي؟ شيخ حسان سوى بيه هو وولده هيجي. هذا اخوي السليت حزام ظهري. شيخ حسان يطق اخوي واسكت له؟ على طقة اخوي هاي ما اسكت، ولازم اقتل الشيخ. ابنكم عايل يتحرش ببنت الشيخ، لو انا بمكان شيخ حسان لحط طلقه براسه وقتله. اخذه واطلع، يلا اطلع. تقول يا شيخ؟ اطلع يلا، شيلوا منه، يلا قم. ما وقفت لنا، مو ما وقفت لنا. قوم شيل اخوك، شيل اخوك، شيل اخوك، شيله شيله، امشي. تدري يا شيخ لو كاتلين سليت كان حصلنا قش اكثر. هم جبناء ما قتلوه، جبناء. شيخنا ما لك علاقة، انا رحت اسوي فتنة بيناتهم وخلي رؤوس تطق بروس. عافية ضاو عافية، اريدك تصير سبع وتكثر لنا بالطلايب، هو يجيب لنا طلايب. ابشر يا شيخ، الا خلي الفلوس تكت عليك كت تلعب لعب الفلوس. عافية والله لانك كفو، عافية. ايش بي هذا؟ خبل ما عليك بيه، خبل. خبل. خبل بحاله. يلا شيخ احنا نترقص، خذ راحتك. الله وياكم، الله وياكم، بالسلامة، الله وياكم، بالسلامة، بالسلامة، حياكم الله، هلا بيك. وليد تدري وردة تموت عليه؟ لا تكذب عليه، غير تحبنا. ولا يا كان معودين تحبني انا. تضحك عليك وتحبنا. ولا كان اول واحد تعرفت عليه. قول والله. روح لازم. شوف ذول العطلات وين، الله الله مدولبه جاي بحط قبالي. شوف هذا وليد. ها ولك كذاب. انا كذاب ولك انت كأنك تطوي؟ اسمع ولك انا شيخ جبار، اذا طبيت يوقف لي وقفه على حيله. لك زلمة حوكاني مو مثلكم انتم نثايه، عركة يزع عطيت ما عندكم. ولك هسه شيخ جبار اذا يقول لي قرية سكتها كلها سكتها. حصان جبته حاط على ظهري حطيته انا بالقاع، مثلك انت. انت زلمة وبيك حاط، قل له شعيوط دنبوس. ومن هذا شعيوط؟ شعيوط دبوس. ما تساعدني. شو اساعدك انت؟ شو مسوي؟ انت مو جاي يسوي بهاي، ما ساعدني بس تدفت. يلا. طبعا انت مو رجال. والله رجال، رجال رجال، انا رجال. يعني من حاجتي كلها تبكي، الا تبكي، ها؟ بس تبكي، ايش بيك تبكي؟ انت علوجت على قلبي. هلا على قلبك. ايه اثبت لي انت رجال. ابتلى احكي وياك. انا رجال وغصبا ما عليك. بس حاجتي اثبت لي انت رجال. قل لي شو تريد اسوي لك واثبت لك انا رجال. اذا انت رجال تروح تبوك شيخ حسان، بس انا ادري بك انت مو رجال وما تقدر تبوقه. ابوقه وانا ابوقه والله. يلا روح. والله ابوقه وانا. دراويش شلون انا مو رجال؟ يوم اثبت له انا شلون شيخ حسان بحكي. شنو شو هذا فقر كل شيء ما عنده. شنو؟ حتى هاي ما تشتغل. دور جوا راسي بلقى كل شيء ما عنده فقر. لا هذا الشيخ كل شيء ما عنده. هاي هذا الحصان. خاف يعضنا. ولك هاي جايب انت جايب. شنو هاي؟ شد الرايات جبت الله يطيح حظك. ولك اللي يبوق سلاح، يبوق فلوس، يبوق ذهب، انت تبوق مطي، انت صدق مطي. كل شي ما لقيت عند الشيخ فقر، لقيت حصان همزه ما زقطني، جبت هذا المطي وجيت ساعدت خلني خلق. شوف انت مو رجال. لا انا رجال. ابد مو رجال. يلا رجال. انت مو رجال وظل مو رجال. تدرون هسه ماليش؟ ماليش؟ مال شاي وتخدر البنية تحبها. ويلي. شنو لك؟ قولوا اجى رسول الكذاب، شوف ايش راح اسوي لكم ابوي. مساكم الله بالخير. الله بالخير. جاكم ابو الزلم. يا رسول وين هالغيبه؟ يا اخوي رحت عند رفيجه بالسنة فرد اشوفها. رحت وحدي. انا ابو الزلم ترى انا حاكيك. رحت وحدي ويتلقوني 60 واحد وانا عندي بس ام السرقي. فيها طلقتين بس. تلقوني من بعيد واطقهم وحده شيله وحده طاحوا منهم 30. الله اكبر. اقول لك شنو هذا؟ ذيب ذيب. ذيب؟ اي. اخويا اسمعنا، الله لا يكذبنا، هم ما طاحوا 30، لا بس 2. صاروا 2. اي بس 2، حتى انا احكي لك الصدق ترى ما كذب انا. اي. يظلون 58 ويتلقوني وانا وحدي، الله لا يكذبني، وظل عندي بالتفقه طلقه واحدة، والزم التفقه واسحب السرقي واقنص عليهم من بعيد واقطع النفس حتى لوح، لان انا اجيبها فيتو عدل. خش واطبق فرضه وشعيره هيك، عرفت؟ واقنص عليهم هيك من بعيد. وبعد ايش سويت؟ ولك عبالك بس هيجي كذاب اليوم اللي خبلك. اقول لك شنو هذا؟ لا تخاف هذا جني، كمل كمل. يا ابويا جني. اي. خويا ما لحت بيهم ولا واحد ويتقربون علي، عرفت؟ ولزموني كتلوني كتلة من هاي الزينة. 7 ايام انا نايم بالفراش وامي قاعدة عند راسي تبكي تقول ليش ورطك، عرفت؟ وهذا اللي ورط روح اخويا، سوونا صدق نويعم ويا النسوان. وانا اترخص منكم هسه. وين؟ لا اروح بعد، لا خلصت سالفتي، هاي ابد اروح. تعال. أوه. يا اخويا سودا بشع لها جاي. شلون شرتكم وياه؟ اقعد انت. ايش قد يكذب؟ قتلني من كان اسمعه يكذب. موتنا. ايش قال لكم؟ ايش قال لكم؟ وقتل ورمى. وشكرا لكم على مشاهدة الجزء الأول. انتظرونا بالجزء الثاني، الأحداث كلش حلوة ومثيرة ومشوقة، ولا تنسونا باللايك وفعل زر الجرس حتى أول ما ينزل الجزء الثاني تجيكم الإشعارات. وتحياتي لكم ومع السلامة.